بسم الله الرحمن الرحيم وصلى على سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار بحرمة سيد الأبرار يا رب العالمين. بسم الله الله أكبر. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين. الصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين. الصلاة والسلام عليك يا شمس العارفين. الصلاة والسلام عليك يا يتيم الوارثين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين أدرك لنا يوم الحزين. فضل وجود والكرم فضل وجود والكرم يا رسول الله کر یاری صلی اللہ علیہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا أرحم الراحمين وأنت خير الرازقين. ألحقني بالصالحين. اللهم صل على محمد نبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الغمة وكاشف الغمة وكاشف الغمة ومول النعمة ومول النعمة ومول النعمة محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم ثبتنا على الإيمان. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار بحرمة سيد الأبرار يا رب العالمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الله أكبر. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين. الصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين. الصلاة والسلام عليك يا يتيم الوارثين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين أدرك لنا يوم الحزين. فضل وجود والكرم فضل وجود والكرم يا رسول الله کر یاری صلی اللہ علیہ. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم ثبتنا على الإيمان. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار بحرمة سيد الأبرار يا رب العالمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الله أكبر والصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين